مرحبا Madame Manel Kouba, merci de nous avoir invités aujourd'hui au siège de votre agence de voyage, Manel Voyage. Pour commencer, si vous nous présentez votre parcours universitaire et professionnel. Le parcours universitaire, bon, عملت bac sciences expérimentales. من بعد قريت في l'ISG marketing bac plus 4، كملت ال maîtrise. من بعد خدمت في dans un autre domaine اللي هو la climatisation. J'ai travaillé avec mon mari pendant 2 ans. ومن بعد j'ai travaillé avec mon père qui a une agence de voyage زادة pendant 6 ans. 2011 حليت l'agence نتاعي Manel Voyage. Donc j'ai يعني حضرت روحي pendant les 6 ans هذوك، من الاول حابه نحل l'agence نتاعي. C'était 2011، عام الثوره. Donc Manel Voyage من 2011 حتى لتوا، والحمد لله، au cours de ces années هذوما 3 points de vente، 14 personnes، وان شاء الله عندنا des ambitions كبار. Donc عام الثوره، نتصور le contexte sécuritaire était un peu délicat. شو، عام الثوره، c'est vrai que العباد الكل كانت خايفه، mais انا je voyais اللي من بعد، يعني bon، يمكن احنا خاطر يعني انا بالنسبه لي عام الثوره j'avais des ambitions كبار، حتى الثوره ما خوفتنيش برشا. Pour moi بشويه بشويه في بالي stabilité باش تجي، يعني ما خفتش ياسر. C'est vrai كانت كما يقولوا مغامره dans un sens، mais زاد فما حاجه très importante اللي في l'agence، اللي عنده ال technicité واللي متعود le savoir-faire، و surtout كي تبدا une agence de voyage qui travaille tout. احنا l'avantage de Manel Voyage، on a tous les produits. يعني اللي يجينا حاجته billet d'avion موجود، اللي حاجته بال voyage organisé à l'étranger موجود، العمره موجود. On travaille، on fait de l'incoming زاده، عندنا les groupes تجي من برا، on fait les séminaires et congrès، l'événementiel، on fait tout. Donc du coup ال conjoncture، c'est vrai تاثر، اما مش برشا برشا، ما هيش ال composante اللي تقلق. وحاجه ثانيه اللي انا عملت عليها، اللي réellement حتى كيف علاش ما خفتش برشا من ال conjoncture، خاطر نخدم على des marchés صحاح. Donc باش نحكيو شويه على l'emplacement نتاع l'agence Manel Voyage في le paysage aujourd'hui، في le paysage touristique. Comment vous le voyez، Madame Manel؟ احنا Manel Voyage، c'est une jeune entreprise واللي نقول qui a avancé rapidement. خذينا بلاصتنا خاطر ال qualité، خدمنا على حاجه un produit يعني prix qualité، d'accord، le rapport prix qualité. Donc خدمنا عليه. وحاجه اخرى، on s'est spécialisé في العمره. احنا تو كي تقول Manel Voyage، on s'est spécialisé في العمره. Bon، on travaille un peu de tout، mais نجم نقول لك العمره، on est parmi les agences، يعني من الاوائل. Sinon، est-ce que le secteur نتاع العمرة، les voyages هذوما، est-il toujours un secteur porteur pour une agence de voyage؟ شوف، بالنسبه ل l'agence de voyage، c'est important انها تخدم كل شيء. علاش؟ خاطر اذا l'agence تحب تخدم عام كامل، لازم تخدم les produits الكل. Par exemple كان l'agence تخدم كان réceptif و les voyages organisés، باش تصير تخدم 3 mois، راهو تخدم كان الصيف هكا وشويه راس العام. وتوا بالتبديل نتاع les vacances، حتى راس العام ماش عندنا. تو بال programme الجديد اللي صار لنا في les vacances، on a plus راس العام عليه خدمه كبيره. Donc au moins وقت اللي تخدم العمره، عندك janvier، février، حتى الرمضان عندك عمره، au moins فما entrée d'argent ل l'agence. وقت اللي كيف كيف تخدم، بعد تكمل العمره تدخل directement في la haute saison. بعد يجيك le mois de septembre، octobre، تبدا تحضر راس العام. Au moins l'agence تخدم عام كامل، خاطر عندنا des charges كبار يعني، واحنا en plus les marges مش برشا dans le domaine نتاعنا، يعني ما عندناش marge كبيره، que ce soit في ال billetterie، que ce soit في ال tourisme interne، que ce soit، فهمت، on n'a pas beaucoup de marge. Donc لازمتها، انا je vois l'agence لازمتها تخدم كل شيء. فما des agences par exemple اللي يخدموا كان ال réceptif، فما des agences يخدموا كان l'outgoing. انا نقول l'agence لازمتها تكون فيها كل شيء. لازم ال client كي يجيك de A jusqu'à Z يلقى كل شيء. حاب يمشي لتركيا موجود، حاب يمشي للعمره موجود، يحب حاجته un séjour في حمامات، في سوسه، في. Donc تخدم les produits الكل. Donc انا pourquoi je choisirais Manel Voyage pour organiser mon voyage نتاع العمره مثلا؟ شنو les prestations نتاعكم؟ شنو la valeur ajoutée اللي تعطيوها للمعتمر؟ احنا العمره هي c'est un produit très délicat واصعب produit. يعني اذا agence وصلت نجحت في العمره، عرفها les produits الاخرين الكل تنجح بهم بسهوله، خاطر العمرة عندنا برشا des composantes فيها. اول حاجة فيها تاشيرة اللي هي elle dépend من السعوديه، فيها المعتمرين هما déjà اكثرهم كبار في العمر، اكثرهم clientèle صعيبة شويه، en même temps مش فاهمين برشا، لازم تفسر لهم les produits comme il faut. احنا l'avantage نتاعنا المصداقيه، la date c'est la date. وقت اللي نقول لك ماشي le 17 باش تمشي le 17، le 18 18. Deuxièmement، خاطرين un produit qualité prix باهي. يعني انا السنة نخدم في un produit 5 étoiles اللي هو قريب للحرم ونخدمو économique carrément. عندنا خدمنا الابراج السنة un tarif طايح برشا، يعني عملنا l'économique améliorée، donc يسكن في hôtel Swissôtel في الابراج avec un tarif اللي مش بعيد برشا على l'économique. Donc qualité prix، le rapport qualité prix ديما اللي نحكيو عليه، c'est très important. Deuxièmement، on a un service مزيان برشا، يعني على كل 20 personnes تلقى chef de groupe معاهم، تلقى المشرف معاهم اللي تلهى بيهم، كل يوم يمشي يطل عليهم، على المعتمرين. فما عندنا المزارات، عندنا circuit مزيان. Deuxièmement، عندنا notre point fort اللي احنا on travaille زاده مع Tunisair، aller directement للمدينة ونرجعوا من جده. لا، و Tunisair توفر لنا aller مدينة retour جده، يعني déjà يهبط direct في المدينة من غير ما يقعد يهبط في جده وزيد 7 سوايع بالكار وحتى يوصل وكل. Donc فما المعتمر يمشي مرتاح. Donc نخرجوا شوية على العمره، les stratégies communicationnelles نتاع منال Voyage اليوم، على شنو تركزوا اكثر؟ معناتها comment vous faites la promotion de votre agence؟ احنا عندنا boîte de communication، نعطيوها ال budget وهي تتلهى، تعرف احنا شنو هما les produits بالفترات و les objectifs و les points forts نتاعنا. احنا c'est vrai que في ال communication ركزنا برشا على العمره، ركزنا منال Voyage على العمره. علاش؟ خاطر العمرة نحسوا روحنا قويين فيها اكثر من les produits الكل. Mais par contre، ان شاء الله في ال période الجاية انا باش نركزوا باذن الله منال Voyage على ال réceptif، على l'incoming اكثر، وماهيش باش تكون communication في تونس، باش تكون communication لبرا. خاطر اي نحبوا surtout على des marchés معينين في l'incoming. باش تخدموا برشا على marché arabe، كنت قلنا اكثر. احنا ملي بدينا، ملي حلت منال Voyage، في l'incoming خدمنا كان على ال marché arabe. خدمنا bien sûr ليبيا، on a les sociétés pétrolières اللي يعملوا les séminaires نتاعهم في تونس وكل، donc هيكم c'est بطبيعتهم هذوكم نخدموا معاهم. Deuxièmement، عندنا ال marché العراقي. Voilà. Le fameux marché العراقي. Le marché irakien et quel avenir معناتها في تونس؟ Surtout ما عندناش ligne directe معناتها ما بين. عندك مليون عراقي يدخل تركيا كل عام. العراقيين c'est des gens qui ont beaucoup d'argent و c'est des gens اللي يحبوا يتفرهدوا ويصرفوا برشا. يعني انت تخيل وقت اللي هبطنا ال groupe العراقي، القليل منهم بدل 3000 4000 دولار. انت كي يهبطوا 20 personnes في ال 4000 دولار بخلاف séjour هم وكل شيء، يعني شوف قداش يدخلوا déjà فلوس لتونس. هذه من ناحيه. Deuxièmement، c'est des gens qui consomment، يعني ما يحبوش، يحبوا كل يوم excursion، العشية excursion، السهاري، عباد تحب تعيش. ال marché العراقي لاقين فيه مشاكل، احنا لاقين فيه صعوبات، صعوبات au niveau de الفيزا، يعني ماهيش سهلة الفيزا. جايين للصعوبات اي، شنو ما اكثر الصعوبات اللي تعرضوا لهم توا انتم كيما agence منال Voyage؟ شنو ما اكثر معناتها في القوانين مثلا، في ما نعرفش انا، التنسيق مع مثلا ال FTAV، مع وزارة l'ONTT، مع وزارة السياحه؟ شنو كنت تحكي لنا اكثر في المشاكل هذوما؟ معناتها عندكم مشاكل؟ لا، هو راهو شوف، مع ال FTAV ولا مع l'ONTT on n'a pas de problème dans ce sens، خاطر بالعكس هما يقول لك ماذا بيهم، كيما l'ONTT ماذا بيهم اي marché جديد ويساندوك، وبالعكس on n'a pas de problème. ال FTAV كيف كيف، بالعكس ال FTAV à un certain moment جابت لنا هي، عملت des workshops وجابت هي اردنيين وجابت des nationaux، بالعكس يعني فما encouragement dans ce sens. لكن احنا شنو مشكلتنا؟ احنا مشكلتنا في تونس كاملة اللي من 9 متاع الليل الدنيا الكل تسكر. Bien sûr، 9 متاع الليل الدنيا تسكر، ما عندكش. centre commercial كبير، ما عندناش مول كبير كما يهبط في تركيا يلقى جواهر ولا يهبط يلقاو هكا les malls الكبار، surtout ال marché arabe ولا الخليجيين عندهم ال shopping في ال programme. كي نحضروا ال programme لازمتنا نهار shopping، يعني ال programme يبدا full. تخيل ديما نخلي لهم الكار على ذمتهم، راه مش كيما par exemple les marchés الاخرين عندهم 15 يرجعوا l'hôtel، ما يصرفلكش بها 15 يرجع l'hôtel، لازمته نهار كامل يحوس وما يهموش، il paye. اقوى les restos يحبوا يمشيو له، c'est des gens يحبوا يصرفوا، وال marché هذا مطلوب عندنا، راهو لازمته يجينا لتونس. احنا قاعدين توا نجبدوا في des groupes صغار، mais c'est un marché très important. كيف كيف نخدم على ال marché الخليجي، نخدم على ال VIP، mais الخليجي ايش معناتها؟ انا نخدم كان على ال VIP، والخليجيين اللي جايين عندهم خدمة في تونس نحضروا لهم séjour اتهم. c'est des gens يكونسوميو، يعني ils consomment beaucoup، يعني ساعات un couple خليجي يمشي يشري لك حلو بمليون و200، يعني pour donner une idée، فهمت؟ reste هذوما les marchés اللي Manel Voyages intéressé بيهم، marché arabe، marché français، و marché français وال marché allemand. Marché européen, disons. كلهم انا كلهم مانيش intéressée بيهم، Manel Voyages n'est pas intéressée بيهم. C'est vrai que le marché arabe اصعب اصعب parce qu'ils sont très exigeants، يعني يجم يكلمك 11 نتاع الليل يقول لك توا بعث لي كرهبة وبعث لي شوفور، ولا توا يحب يعمل سهريه هو وصحابه، حاجته بعلوش وحاجته، لازمك en tout moment في حاله تاهب قصوى، يعني en tout moment يلزمتك توفر له الحاجة اللي حاجته بها. ال service صعيب معاهم، ils sont exigeants، لكن الخدمة معاهم تحسها واحد وما يحس روحه قاعد يدخل فلوس لتونس وقاعد يربح. وما كيف ايه، يعني انا نقول لك حاجه، يجي 20 عراقي، وقت اللي انت تحسب 20 عراقي يقول في 5000 دولار، هذوما 100000 دولار دخلوا لتونس argent de poche، راه بخلاف les séjours نتاعهم تلقاه كيف كيف يتكلف disons في 500 دولار fois 20، 120000 دولار، disons 120000 دولار، alors que احنا الاوروبي كي يجي لتونس يجيب قداش؟ 280 يورو، 300 يورو فيها ال billet d'avion، يعني ال séjour نتاعو 100 يورو وما يجيب شيء، يجي all inclusive، ياخذ ساندويتش على البحر. فانت قارن 20 عراقي يجيك par rapport، يعني كانك جبت ما نقولش 200، اكثر من 200 قلت، فهمت؟ donc c'est un marché انا بالنسبة لي à développer، وان شاء الله الاردنيين، احنا توا on vise الاردنيين، surtout ما عندهمش فيزا الاردنيين، ما عندناش مشكلة الفيزا، خاطر العراقي راهو كي يجيك c'est vrai que فما تسهيلات، فما متعاونين شويه، يعني réellement توا يحاولوا، فما تسهيلات شوية بالنسبة للعراقيين، يحاولوا يسهلوا لهم، لكن c'est sûr ديما فما procédure وفما لازمتهم يصبوا فيزا وقعد استنى وكل شيء، فهمت؟ مازالت انا توا avec le marché arabe نتعذب برشا باش نجم نوفر لهم الحاجات اللي حاجتهم بها. يعني انت par exemple je prends le cas de le mois de février، mois de février الدنيا راقده عندنا في تونس، يعني احنا خاطر فيفري ماهوش saison نتاع بحر ولا حاجه. انا par exemple العراقيين ال vacances نتاعهم في فيفري، يعني كي نهبط groupe نتاع 50 واحد déjà بسيف من نلقى ال bateau اللي تخرج باش تعمل لي يعني tournée في ال يعني هيك ال croisière، ال mini croisière الصغيرة اللي احنا اللي في البحر. Balade en mer. ال balade en mer هذيك، voilà. Déjà الاولانيه، deuxièmement يبداو الدنيا فارغه، يعني حتى كي يمشيو في الشارع فيفري راه هبط groupe، تعرف قعدت خايف غزر، قال لي فما sécurité ولا ما فماش؟ الدنيا فارغه، y a pas de touristes، y a rien، الحوانت مسكره، يعني مش هيك اللي تحس فما حوانت محلولة ولا فما حوانت قاعدة تخدم ولا des restos تخدم. Bon، هو انا réellement نقول اهم قرار تاخذه وزارة السياحة كان elle veut développer على الاقل le tourisme، اول حاجة نحيو له l'inclusif، لازم نحيو له l'inclusif. L'inclusif ضر الاقتصاد كامل، على خاطر خلى ضر السياحه، ما نقولش الاقتصاد، انا ضر السياحه، والسياحة هي اهم ركيزة الاقتصاد نتاعنا. كي نحيو له l'inclusif au moins يولي السايح يخرج من l'hôtel. مشكلتنا توا قاعد في l'hôtel، لا يخرج يشري، لا يخرج يمشي resto، لا يحوس، لا يعمل excursion، قاعد في l'hôtel، il veut profiter que من all inclusive اللي عنده. Une fois خدمنا la notion تاع logement petit déjeuner ويخرج، يولي au moins حتى les restos محلولين. يقعدوا محلولين خاطر يعرفوا فما touristes جايتهم، مش يعرفوا هكا اكثر الوتله تخدم في ال all inclusive، donc les restos من 9 نتاع الليل مسكرين، ما فما شيء. Au moins الدنيا الكل تبدا animée، ça c'est très important. ما تشوفش le tourisme de masse est fini en Tunisie؟ Il faut développer معناتها le tourisme de luxe مثلا. لازمتنا tourisme de luxe ويقعد ال tourisme de masse، نخدموا الكل. انا je suis pour الكل. يعني tourisme de masse تخدم خاطر زادة تمشي بيه ال saison، يعني لازمتنا، خاطر ال tourisme de luxe مش باش يعبي لك الوتله الكل. لكن ال tourisme de luxe لازمك تحضر له ال produit نتاعو. يعني انت تو باش تجيب خليجي لتونس، لو جايك لتونس باش 9 نتاع الليل الدنيا مسكره. اصلا الخليجي ال rythme نتاعو il est autre، يعني الخليجي يصبح راقد، يقوم ل 11 نتاع الليل، ل 11 نتاع الصباح، 11 نتاع الصباح حاجته ب petit déjeuner، باش يهبط ال resto يقول له لا désolé سكرنا. ما عندكش وتله 5 étoiles اللي يطلعوا الماكلة للبيت اصلا. في حمامات on n'a pas à part hôtel ولا زوز. مادام انت ال produit هذا مش متوفر، يعني ما عنديش un 5 étoiles مزيان اللي كي باش يهبط لك ال client exigeant اللي حاجته ب un produit de luxe باش يجي يلقى ال produit اللي حاجته بيه، donc مش باش يجي. حاجة اخرى، يحب يعمل shopping، وين باش تهزو؟ وين باش تهزو؟ Les centres commerciaux. ما عندناش، مش عندنا. شنو les marques اللي عندنا في تونس؟ ما عندناش des malls كبار، ما عندناش des حتى باش يجيب صغار ويمشي يحوس بيهم. Des parcs d'attractions. ما عندناش des parcs d'attractions، ناقصين. يعني توا il faut penser انت حتى تو اي clientèle qu'il faut cibler. هو احنا هكا ولا هكا pour soigner لازمنا stratégie à long terme و stratégie واضحه، ولازم جماعة من ال domaine حاسين شنو صاير من ال domaine. احنا الحاجة اللي نتاسفوا لها بالحق، انا ك agence de voyage، الحاجة اللي نتاسف لها مع احترامي المدام سلمى اللومي، و c'est une femme هكا يعني تحسها داخله elle veut faire des efforts كبار، لكن احنا اللي عايشين في وسط ال domaine حاسين ب les défaillances الكل. يعني هما on a l'impression شوية اللي وزارة السياحة قاعدة تخدم وحدها، ماهيش قاعدة تشوف les agences de voyage ولا تحكي مع الوتلاجيه ولا ما فماش، ما شاركوناش. احنا ما احناش مشاركين في les décisions، في قاعدين يعملوا في les stratégies، قاعدين يخدموا وحدهم. وزارة السياحة قاعدة تخدم وحدها، c'est une réalité. وزارة السياحة قاعدة توا تخدم وحدها. يعني احنا l'agence de voyage وحدنا، ال FTAV على روحها، les hôtels، l'FTH على روحها، وهي وزارة السياحة قاعدة تعمل في des stratégies وتعمل في ال communication وحدها وكل شيء. ما صارش انه مثلا يعملوا ياخذوا les décisions مع بعضهم. يعني انت كي ما تشاركش المهنيين و les gens compétents، les gens اللي عايشين المشاكل، كي ما تشاركناش احنا في المشاكل هذو ما نجموش نوصلوا ل solution. هذه الاولانيه. Deuxièmement، فماش رؤية واضحه، تونس وين باش توصل تو on ne sait pas. يعني احنا اش صاير تو؟ احنا les agences مع les problèmes financiers اللي عندنا، مع عندنا بنوك توا اللي خايفة من كل ما هو touristique، en même temps احنا قاعدين on est en train de كيفاش يقولوا قاعدين نغفقوا، قاعدين نحاولوا انه نجيبوا في les marchés. احنا ماشيين on se déplace واحنا اللي قاعدين ماشيين نكلموا في les partenaires. انا مشيت العراق، مشيت لبغداد، بلاد اللي مخطره، اما مشيت وكان فما مؤتمر سياحي في بغداد، وكنت انا وفما agence اخرى من تونس، وكانت تونس حاضره. ومشيت للسفاره التونسية اللي في بغداد، والسفاره التونسية يعني بالحق فرحت بينا برشا غاديكا، وتحسهم هما بيتهم ils veulent développer ce marché، هما بيتهم ماذا بيهم كيفاش يصير اقبال، يعني يحبوا من العراق يجيو لتونس، وان شاء الله on essaye، احنا بكلنا on essaye. Malgré les problèmes هذوما قلت عليهم madame Manel، mais vous visez l'élargissement de votre secteur d'activité. احنا ايه. كان نرجعوا شوية من ال voyage، قلت لي vous allez معناتها développer. On va développer، احنا on va développer خاطر انا personnellement ال crise ما نامنش بها، ديما نلقاو solution. يعني وقت اللي قالوا مشكلة في ال incoming وكل، جبدنا marché ات اللي قلبهم صحيح كما العراقيين، ما يقلقهمش. صارت مشكله، c'est des marchés قلبهم كاسح ويصرفوا. Ils sont pas vulnérables. لا لا لا، مش كيما les Européens. Les Européens يسمع لك باقل événement تولي تونس كلات بعض. العراقيين ما يهمهمش، c'est يعني ما هماش جماعة اللي يعني ماهوش un marché qui dépend من ال conjoncture، voilà. حاجة اخرى، انا نخدم plusieurs produits. العمره، l'outgoing، séminaire et congrès. فما des produits اللي quelle que soit la conjoncture يمشيو. Est-ce que vous intégrez les maisons d'hôtes dans vos لا. circuits? انا لا، مازلنا ما دخلناهمش في مازلنا. Vous comptez le faire, quoi? ان شاء الله. إن شاء الله. احنا خاطر راهو شوف، اي groupe يجي من برا عندنا ce qu'on appelle visa de circuit تصير، ويصير اعلام لوزارة الداخلية ووزارة السياحة وكل، donc لازمني بلايص فيهم sécurité comme il faut، فهمت؟ Les maisons d'hôtes مازال مش الكل مصنفين يعني 100% فيهم sécurité. واضح. كان تحكي لنا شوية على les voyages organisés au profit des Tunisiens que اللي انتم تعملوهم، شنو اهم les destinations اللي تخدموا عليهم؟ شوف، التوانسة عندنا مشكلة كبيره، مشكلة الفيزا. مش الكلهم ياخذوا الفيزا، وكان باش تخدم par exemple على البلايص البعاد، ال billet d'avion تولي غاليه. باش نخدموا par exemple على تايلاند، على ماليزيا، تغلى billet d'avion غالية déjà. و تركيا نخدموا برشا، المغرب نخدموا برشا. هذا هما. Donc sinon on a احنا bon à la carte، عندنا برشا des produits à la carte، mais surtout اكثر les destinations c'est la Turquie والمغرب و bon تايلاند، ماليزي، فما بالي زاد نخدموا عليها برشا. On a plusieurs produits، وفما ce qu'on appelle تو زاد voyage organisé à la carte، يعني يجيني مثلا عنده un programme، لا حتى individuel، ils ont un programme bien détaillé، bien défini. من الاول يحب يعدي 3 ليالي في باريس، 4 ليالي في برشلونه، يحب حاجه، on a tout. تو كل شيء متوفر في تونس، وحتى اسوامنا très compétitives على فكره. Vous comptez maintenant trois agences de voyage. Y a-t-il un plan pour agrandir ce chiffre? Bien sûr. إن شاء الله نحبوا على الجمهورية التونسية الكل، نحبوا نكونوا حاضرين، نحبوا Manel Voyages تكون موجودة على الجمهورية كاملة. خاطر فما une réalité في le Tunisien، يحب ال contact direct، يعني حتى يشوفك بالفيسبوك ولا بس يشوف في ال site web ولا اي حاجه، ديك ديما يحب ال contact direct، يحب يمشي لك l'agence ويقعد يحكي ويطمن لل personne اللي باش exactement، ويحب ال contact direct. Bien sûr. Donc pour conclure, Madame Manel, comment vous voyez le tourisme tunisien dans 5 ans? أنا très optimiste. Très optimiste. و je vois اللي rien que نشوف les agences de voyage قاعدين يخدموا، حتى ان شاء الله l'ONTT تكون استراتيجي واضحه، وان شاء الله on collabore avec وزارة السياحه، وهما يعملوا في des efforts. وزارة السياحة ils font des efforts، ويمكن فما حاجة نقولوا لي ال budget اللي حاطينه لوزارة السياحة ناقص، ما مش عاطينا budget كبير. وزارة السياحة اصلا ما عندهاش budget كبير. كي تشوف ال budget نتاعنا par rapport لتركيا ولا par rapport للمغرب، budget صغير برشا، يعني ماهوش ال budget اللي لازم، alors que احنا من الموارد الاولانية لتونس هي ال tourisme راه، يعني que ce soit في ال devises، que ce soit في exactement. Donc انا نتخيل اللي ان شاء الله on va bien avancer. حاجه مزيانه برشا زاده في تونس، ال sécurité في تونس c'est bien installée والحمد لله. يعني احنا par rapport لفرنسا اللي صاروا فيها des événements، ولا المانيا ولا غيره، احنا تونس تو نجم نقول لك بلاد فيها sécurité بالكدا. Selon vos chiffres, l'année 2017 s'annonce positive ou pas? إن شاء الله très positive. 2017 très positive. أنا je suis très optimiste de nature, الحمد لله. وإن شاء الله on va bien avancer. أنا السنة إن شاء الله je cible le marché الأردني، marché jordanien. كيف كيف l'agence عمال تتعرف الحمد لله. عندنا beaucoup de clients اللي qui nous font confiance، وعمال حتى le nombre de la clientèle في تونس عمال يزيد، وان شاء الله on compte d'autres points de vente. ان شاء الله d'ici les années qui suivent، ان شاء الله نوصلوا نغطيو الجمهورية كامله، يعني في كل ولاية ان شاء الله نحضروا شي un point de vente ان شاء الله.